السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير. كما كتلاحظوا راني في كيك وجيت نشوف الجديد اللي جابوا اليوم، خصوصا في الجهة نتاع الاواني والديكورات. بقاو معايا. واول حاجة غادي نديها لكم هي هاد البلاطويات، هما نتاع الحديدة، كيجيو هكا الشكل بيضاوي باللون الذهبي، الثمن ديالهم 3.99 اورو. وكاين هاد البلاطو اللي فيه ثلاثة نتاع الايطاجات اللي كيجي هكا مفتوح، كتصايبوه نتوما، اللي هو كامل نتاع الحديده، الثمن ديالو 6.99 اورو، يعني صغير ماشي كبير، يعني الحجم ديالو غير شوفوا هنا غادي تشوفوا راه الحجم صغير. وكيجيو الشكل ديالهم بيضاوي وفيهم المراية لداخل باللون الاسود، الثمن ديالهم 4.99 اورو. وكاين حتى هاد البلاطو هذا نتاع الخشب، داك الخشب اللي كيجي خفيف، 3.99 اورو. وكاينين حتى هادو غادي نقولوا عليهم هكا بلاطويات صغارين، حيت فيهم ثلاثة لداخل، من الكبير حتى الصغير. الكبير ديالهم راه قد يديا، اللي الثمن ديالهم 3.99 اورو باللون الاسود، واللي هما نتاع الحديد. وكاين حتى هاد الطاولة اللي عندها رجيلات نتاع الحديدة من الفوق نتاع الخشب، كتستحمل 5 كيلو، الثمن ديالها 9.99 اورو. غادي نشوف واش كاينه شي صوره هنايا. ها هي الصورة ديالها كيفاش كتجي طويله، اللي فيها 47 سنتيم في الطول وفي العرض 30 سنتيم. وكاين حتى هذا الديكور اللي من نتاع الحديدة وحتى من نتاع الحديدة كامل باللون الاسود، 3.99 اورو. وكاينه هذه هي كبيرة حتى هي كاملة نتاع الحديده، هذه الثمن ديالها 7.99 اورو. وكاين حتى هذا الديكور اللي من نتاع الحديدة من تحت الخشب، فيه هكا الورد مجفف، الثمن ديالو 3.99 اورو. وكاين هاد الديكورات على شكل ببغاء، اللي من نتاع البديع من نتاع الحديدة، الرجيلات ديالهم فيهم اما هاد اللون وفيهم اللون الذهبي، اللي الثمن ديالو 1.99 اورو. وكاين هاد الفانوس، شوفوا شنو حطوا فيه. هذا راه ما كيجيش معاه، راه يحطوه هنايا وصافي، كيجي بحال هكا، الثمن ديالو 4.99 اورو. غادي نشوف هاد الديكور، غادي نحاول نجبدها. هادي الثمن ديالها 2.99 اورو، فيهم هكا العصافير. وكاينين حتى هاد العلب اللي هما نتاع الخشب اللي كيتفتحوا، كاين الكبير الثمن ديالو 1.99 اورو، والحجم الصغير ب1.49 اورو. وجابوا حتى هاد الديكورات اللي من تحت نتاع الخشب من نتاع الشاش، فيهم هكا الورود، الثمن ديالو 4.99 اورو. كاينين هادو كحامل تاع الشموع، كديروا شميعات هنايا، كاين هاد الشكل وكاين شكل دائري، الثمن ديالهم 3.99 اورو. وجابوا حتى هاد السلات هادي زوينة هكا الخبز ب3.99 اورو، اللي كتجي تقليدية الشكل ديالها واش كتجي. وكاينين هاد الديكورات اللي تقدروا تحطوا فيهم شميعات او لا تخليهم بحال هكا ب2.99 اورو، عندهم هاد الخيط منا. وكاينين هاد الساعات، كاينه هاد الساعة اللي الثمن ديالها 5.99 اورو، وكاينه هاد اللي فيها le thème تاع البحر، الثمن ديالها 6.99 اورو. ودخلوا حتى هاد الوسادات اللي كيجيو هكا تقليديين، الثمن ديالهم 12.99 اورو، اللي فيهم 43 على 43 سنتيم. وكاينين حتى هاد الكيسان، شوفوا هادو على le thème تاع الزفاف، الثمن ديالهم 2.49 اورو، وفيهم الاشكال كما كتلاحظوا اللي هما نتاع الزجاج. وجابوا حتى هاد ال set اللي فيه غراب وفيه ربعه نتاع الكيسان، عندهم الاغطيه ديالهم مع هذاك اللي كنشربوا به، اللي من نتاع الزجاج، الاغطيه ديالهم تاع بلاستيك، الثمن ديالهم 9.99 اورو. ايوا شوفوا شنو جابوا عند كيك. جابوا هاد ال set اللي فيهم الكيسان تاع الاتراك، فيه الكاس مع الطبسيل ديالو، فيهم ثلاثة في الباكيه، الثمن ديالهم 3.99 اورو. وشوفوا تاني على هاد القراعي اللي هما نتاع البديع، الغطاء ديالهم تاع الخشب، عندهم هاد الخيط منا تحطوا فيهم الاتاي والسكر، الثمن ديالهم 5.99 اورو. وجابوا حتى هادي اللي كنديروا فيها القهوة، اللي من نتاع الزجاج من نتاع بلاستيك، الثمن ديالها 5.99 اورو. وجابوا هادي. هذه الصينية اللي كندخلها في الفران، كيجي معاها حتى الغطاء ديالها. الا كنتو خارجين هكا ال pique-nique او مشيتو شي بلاصه، كتهزوها كامله. الثمن ديالها 14 اورو و99. وكاينه هذه اللي هي خاصة نتاع الفورماج نتاع هاد ال marque اللي فيها جوج في ال paquet، الثمن ديالها 12 اورو و99. وجابوا حتى هاد القراعي نتاع الماء او المشروبات نتاع الاطفال. كاين هذا اللي فيه ديناصوريا، الثمن ديالهم 6 اورو 99. كاين حتى هذا الشكل هذا بوحدو، هذا ب2 اورو 99. كاينين هادو فيهم اشكال نتاع الوليدات والبنيتات على رسوم تاع ديزني ب6 اورو 99. هادو نتاع الحديدة ب6 اورو 99 حتى هما. وكاينين حتى هاد ال box اللي الثمن ديالهم 2 اورو 99. كاينه هذه كتجي مقسومة على ثلاثة ب4 اورو 99. وكما كتلاحظوا، هادو هما الجديد اللي جابوا اليوم كيك. غادي نخليكم في امان الله، ان شاء الله في شي فيديو مقبل بحول الله.